الخير عليكم البنات، صباح الخير عليكم الغزالات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نهاركم مبروك. كي راكم دايرين؟ تصبحوا وتربحوا ان شاء الله بالصحيحه والسلامة والرزق وباش ما تمنيتو. كي دايرين الحباب؟ كي دايرين الغاليين؟ كي دايرين المشاهدين ديالي؟ صباحكم مبروك. شكرا لكم، شكرا للدعم ديالكم. كنتمنى ايامكم دائما تكون زينة ان شاء الله بالصحيحه والسلامة والرزق والتيسير. المهم اليوم فيديو جديد ونهار جديد وسخانه جديده. والله يا خوتي عييت من ندير لها الدواء، خصها حتى راها كتجمع الخوت السخانه، الخوت طردقت لي في الشنايف. المهم تحية لكم، تحية كاع الناس اللي كيكومونتيو واللي كيدخلوا عندي وكيخليو لي كومونتيرات. ما تخسروا والو الخوت، ديروا commentaire زوين و like، وتحية كاع المغاربة اللي كيتفرجوا فيا. المهم اليوم اخوتي غادي نشارك معكم الروتين، فيديو جديد ونهار جديد وهدى معكم. اي حاجة بسيطه، انا كنفطر وكنشعل الكاميرا كنشارك معكم اي حاجة درتها. المهم اليوم اختكم هدى غادي تمشي عند جداتها، هي حنة يا اختي، حنة الله يطول عمرها تاع الولي، حنة تاع الوالدة ديالي الله يشافيها ويعافيها، امراة كبيرة الخوت. المهم غادي نمشي نشوفها، لحقاش déjà ما مشيتش عندها mais كنت مسافرة، ودائما مسكينه كتسناني، ودرك غادي نمشي عندها الخوت. وتحية كاع la famille ديالي داخل الوطن خارج الوطن، المهم كاع la famille ديالي اللي كيتفرجوا فيا تحية ليكم. اللي مريض الله يشافيها الخوت، اللي باغي شي حاجة ان شاء الله ربي يعطيها له. المهم اختكم هدى راه الفطور مازال محطوط، ها نتوما غادي نجمع الطبلة. اول حاجة انني غادي ندير غدا معايا الخوت، غادي ندير راكم عارفين هي مراة كبيرة ومراة شيبانيه، غادي ندير السلاطه غادي نقطعها نديها معايا. وغادي ندير الخوت غادي ندير الدجاج، غادي نشرملو درك، عندي واحد شوية تاع الدجاج غادي نشرملو مع الروز، والروز درك راني سلقته انا غادي نوريه لكم، غادي نخليه واحد ربع ساعة يتشرمل. المهم غادي نبدا بالغدا هو الاول الخوت، وعاد الكسوة راني صبنتها البارح مع المغرب، درت جوج ماشينات غادي نشرهم غير في المراح ما نطلعهمش للسطح. المهم خرجت دابا الكوبرتات يتشمشوا على ما نمشي، حتى مشيت هكاك 11:30 عاد نمشي ان شاء الله. المهم نكون كملت ان شاء الله باذن الله. المهم انا درك بديت غير بالروز، سلقته ها نتوما، سلقت الروز غادي نشرملو، وعاد غادي نجيب الدجاج. المهم هي هذيك، والبسوسه جات زوينة الخوت، ها نتوما ضربنا بها النص، ها غادي نقلعها حتى هي غادي نديرها في واحد البواطه. المهم هي هذيك. المهم وغادي نجمع هنايا، ها نتوما واخا صبنت البارح بحال غرفها مشروبه، شوفوا الكسوة اللي صبحت عاوتاني اليوم. المهم والله الا نفعنا داك السوفاج الخوت، قسما بالله الا نفعنا. المهم تحية لكم، اي حاجة بسيطة كنشاركها مع خوتي والمشاهدين ديالي، كثروا لي ب les likes كومونتيرات وشجعوا اختكم هدى. المهم غادي نمشيو نجمعوا الطبلة يا اختي ونجمعوا هاد ال potager كله، بعدا غادي نجمع ال potager ومن بعد الخوت قبل ما نجمع ال potager نمشي نشر الكسوة هنا في المراح، ونجي نجمع ال potager وندير الغدا، ندير هاد يعني ندير الكوكوط تفور، ومن بعد يا الخوت نمشي نجيب بعدا السيبوره باش نصور لكم، ومن بعد الخوت نمشي نشارك معكم اي حاجة. المهم الدار غادي ندير لها غير سانيكروا، غادي نحك حاشاكم الطواليت، وها نتوما معايا اي حاجة بسيطة راني نشاركها مع خوتي. المهم البنات انا درت دوك كوفرتات يتشمشوا، ماشي. شوفوا راني نشرت سلك اخر، شوفوا شحال تاع الكسوة الخوت، درك في الساعة يبسوها، هانتوما صحونا شوية. صافي البنات انا غندير هنا ال potager فيه شوية تاع الدجاج الخوت، غادي ندير فيه الماء. الروز ملي كيسلق الخوت كيجي البارح الخوت في الليل في العشية الخوت درت لهم واحد الشوربة. علاش راني ما رديتش هاد الزلايف. المهم انا كنخوي ال potager نتوما صافي. هنايا هادي غادي نديرها فواحد البواطه بالله عليها. نجيب القزبر معدنوس الخبز باش ايوا الخوت، كنتمنى تشجعوني وتبارطاجيو الفيديو. المهم هي هذيك داك الماء اللي نغسلو نديرو جافيل، هذا الروح تاع جافيل normalement نديرو في 5 يطرو، ولكن انا راني كنمسح به هنايا. البارح كلشي مسحت به. صافي، كي غادي نخويو هاد الشبكة يبقى لنا والو الخوت. هانتوما صافي الخوت، هذيك غادي نديرها بلاصة. صافي هنايا راني جبت الدجاج، انا جبت الروز، درك غادي نطوي الطبلة هنايا. صافي البنات، انا غادي نجمع الطبلة هنا. نجمعو يا اختي الطبلة. اسفل هذيك تاع هذيك تاع هاد الحاجة هادي ما جبرتهاش. نمسحو الطبلة. صافي البنات، انا غادي نغسل المواعينات يا اختي، نغسلو عاوتاني هاد المواعينات اللي صبحو هنا. المهم الخوت، الله الا الزيتون الخوت اللي جبتو معايا اللي بغيت نحمضو، والله الخوت مازال ما بدلتلوش الماء، هادي 3 ايام ما بدلتلوش الماء. من هادي لهادي لهادي لهادي، في الساعة كيود العصر، النهار قصير. هانتوما الخميس اللي فات كنا في دارنا، واليوم صبحنا هنا عند الخوت. ايوا هادي هي سنة الحياة، شحال ما قعدتي واخا يكون نهار طويل الخوت يفوت ناقص بعمرنا. وهذا ما كان. صافي درت الكوكوط هنايا، درت كوكوط اخرى اللي عندي. صافي غادي نخويو ال potager الخوت هذا، نخويوهم بالموينات. ملي ندير الغدا صافي الخوت ما يبقى لي والو، بقى لي غير نمسح بجافيل وندير سيراميك. ملي كان كابر الخوت، راكم شفتوني اليوم من نطلق ال connexion كنحاول نصور لكم يوميا، حتى حنا ربي رزقنا ويعطينا، ربي الا بغى يعطيك راه حتى واحد ما يدري عليك الخوت. وتا بالمشاهدة ديالكم ان شاء الله، كومونتيرات زوينين ديالكم. صافي الخوت، راني جبت القزبر ما عندوش باش الخوت. شوف جبت هادو باش نقطعهم في الروز. فلفله جبت شوية جبانه راه عندي في ال congélateur. نتوما الفلفله، وغادي نجيب جبانه حتى هي، كلشي غادي نشرملو. المهم البنات، انا قلت غادي نبدا بالغدا هو الاول. هانتوما ها هو الروز ديالنا. درك غادي هاد القزبر راه منقي الخوت، غادي غير نولي نعاود له عاوتاني. دابا غادي نقطع الخوت، غنقطعو رقيق هنا، وداك الدجاج غنشرموه عاوتاني حتى هو بوحدو. صافي ضروري نديرو الثوم، نكثرو الثوم الخوت، ما بغيتش نطيبو، قلت اللهم نفورو مع العطور يجي واعر. صافي غاديش نكثرو. ثم الخوت تا هو صافي نديرو شوية، اللي بغا يديرو شوية حار يديرو حار. نتوما ما بقاتليش، ماشي ما بقاتليش، بقات لي غير داك الرز الصغير. الواحد هو اللي ما يدخلش بيديها الخوت خاويين. ايوا صافي ندير شوية الزيت، شي ملحة. درك غادي نخليه واحد ربع ساعة على ما نشطب هاد الطابيات اللي راهم عندي ونخرجهم شوية للشمس ونفوت جافيل عاد نردهم. ندير شوية الملح يا اختي. المهم اي حاجة بسيطة راني كنشاركها معكم. درك غادي نعطرو مزيان نديرو يتشرمل. شوفوا البنات شحال الغدا شحال شديت على الوقت. المهم اخوتي غادي ندير هنايا هاد الزلافه باش نفورو. المهم شوفوا هنا درت جبن، كثرت الروز الخوت وشرمتو، درت له كلشي والدجاج درتهم لتحت. ايوا درك الحمد لله الحمد لله. المهم درك انا غادي نديرو يتفور، واخا حتى نرد غير هذيك غير الخوت هذيك الغطايه تاع الكوكوط راه غادي الساعة يطيح الخوت، نخليه يطيح لي وراه عامر. بسم الله بسم الله اللهم بارك. ها نتوما صافي درتو. غادي نجمع الكريمة تاع الدراجي. ها نتوما الخوت محلل بالله عليه، شفتوا؟ صافي الخوت انا معكم. صافي البنات الماشينه الثالثة هي كدرتهم دوك الكسوات. درك راني كنسيق، درت الماء وجافيل. المهم البنات ها هو المفور ديالنا جا واعر الخوت، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. شوفوا الكلام انت الخوت، اللهم بارك.